دلوقتي البيزنسز في العموم بتكون مركزة جدا في الحتة التكنيكال بتاعتها، بتكون مركزة جدا ان هي تطلع احسن برودكت، تعمل احسن سيرفيس. انت دلوقتي عندك حاجة كويسة جدا بس محدش يعرفها، فمين هيجي يشتري؟ مش هينفع. اللي انا بدرسه دلوقتي ازاي انا اوصل المعلومة دي، ازاي ان انا هستخدم التكنولوجي ان انا اوصل الباير بالسيلر. هتطبقي بقى ازاي الكلام ده على ارض الواقع؟ عندنا النهارده حلقة جميلة فيها رحلة طويلة مع شابة جميلة. سلمى ازيك؟ الحمد لله. سلمى عرفيني بنفسك بقى، انت عندك كام سنة وفي كلية ايه؟ انا سلمى القدري، عندي 17 سنة، بدرس بيزنس في الجامعة المصرية اليابانية. جميل يا سلمى. سلمى انت ابتديتي بقى تدرسي تكنولوجي وعندك كام سنة؟ من وانا حوالي 5-6 سنين. 5 6 سنين. الرحلة الطويلة دي انت عديتي فيها بحاجات كتير، عايزة اعرف ايه اللي اتغير في شخصيتك وايه الحاجات اللي انت اتعلمتيها. بدأت اتعلم اكتر ان انا ازاي اعتمد على نفسي، واعتمد ان انا المعلومة مش لازم حد يدهاني بصورة دايركت. مم. اعرف ان انا ادور على الحاجة اللي انا محتاجاها والمعلومة اللي انا عايزة اوصل لها بالظبط. هل ده طور في شخصيتك؟ يعني تعلم التكنولوجي غير ان هو تكنيكال بيفرق، هل هو كمان سوشيال بيفرق ولا لا؟ بيطور في شخصية البني ادم ولا لا؟ من ناحية سوشيالي طبعا هو لازم بيكون بيفرق، لان الواحد بيبتدي ان هو يبقى عنده معلومات في فيلدز مختلفة كتير، والموضوع ده بيفتح دماغه اكتر ان هو يعرف يتكلم في مواضيع مختلفة. سلمى، اللي انا اعرفه من وانت صغيرة وانت غاوية التكنولوجي، بابا ماما واخواتك الاتنين، آه العيلة كلها مهندسين، مظبوط؟ مظبوط. انت ليه اخدتي السكة تانية بتاعت بيزنس، ما طلعتيش زي بقية العيلة مهندسين بالرغم ان انت دارسة تكنولوجي لسنين كتير؟ لما جاء وقت ان انا ابتدي اختار الكلية اللي انا عايزة ان شاء الله ادخلها، كنت بفكر ان انا مش محتاجة حاجة تكون very very technical من ناحية التكنولوجي والاي اي وكده، لان هي خلاص كل حاجة بدخل فيها التكنولوجي. يعني ما فيش كلية انا هدخلها وهقول انا ماليش دعوة بالتكنولوجي. حسيت ان انا عايزة ادخل حاجة بتعمل دمج ما بين الحاجتين، ان هي ريادة الأعمال ازاي ان انا اعرف افتح بيزنس، واعرف ان انا اتكلم في الاقتصاد بشكل كلي، وان انا استخدم التكنولوجي بطريقة انها تقدر تساعدني في الموضوع. ده يرجعنا النقطة بقى ان احنا كنا مع بعض في معسكر في جامعة لورانس تك السنة اللي فاتت م. او من كام شهر، ودرست فيه 3 حاجات مختلفة، وعشت 3 اسابيع في الجامعة قبل ما تدخلي الجامعة. هل ده فرق معاكي في ان انت لما دخلتي الجامعة كنت مهيئة ان انت طالبة في الجامعة بعد ما عشتي التجربة دي هناك شخصيتك؟ وايه التكنيكال اللي انت اتعلمتيه من الحاجات اللي انت درستيها هناك؟ طبعا هو فرق من ناحيتين. يعني فرق ان انا حسيت ان أنا شخصيتي نفسها اتغيرت وبقت developed اكتر. أم، بقيت اكتر عارفة ان انا اعتمد على نفسي. يعني حتى لو انا كان عندي قدرة قبل كده، لما اتحطيت في البوزيشن ان انا لا فعلا خلاص انا محتاجة اتصرف انا، ومحتاجة ان انا اللي اعتمد على نفسي، ده وصل لي ان انا على فكرة انا اقدر. يعني من غير، ممكن الواحد زمان كان يبقى فاكر يعني يبقى هو عنده مقدرة ان هو يعمل حاجة بس هو مش عارفها، بس لما بيتحط في الموقف بيكتشف لا انا capable اكتر من ما كنت متخيلة بكتير. هل ده حاجة كانت مضايقاكي وانتي موجودة هناك ولا حاجة كانت فرقت معاكي وبسطتك؟ في الاول اكيد كان في culture shock، ان انا كنت حاسة ان طب ما عادي يا جماعة، يعني احنا ليه ليه كل حاجة لازم بالثانية؟ بس بعد ما بدأت اتعود حسيت ان لا هو ده النظام الصح، هو ده المفروض ان الواحد يكون ملتزم بالطريقة دي، ولازم ان هو ما يبقاش كل حاجة واخدها كده وخلاص. يعني لما رحت هناك فهمت فعلا ليه ممكن البلاد التانية تكون فيها تقدم اكتر. الناس فعلا اللي عليها بتعمله وفي الوقت المحدد بتعمله، وممكن بدري كمان. طب خلينا نتكلم بقى على الحاجات اللي انتي درستيها هناك. وانتي درستي
3 اسابيع، كل اسبوع كان فيه بروجكت مختلف، فيا ريت كده تديني بريف بسيط عن كل واحد. اول اسبوع كنت بدأت في كورس سايبر سيكيورتي نتوركينج و AI. مهم. ده كان من اكتر الكورسز اللي كنت حاسه انها كانت تكنيكال، بس في نفس الوقت كنت مبسوطه بالنولج اللي انا باخده، وكانت في فيلد تريبس كتير رحنا، وبدأنا نشوف الموضوع على ارض الواقع اكتر، ازاي الناس بتطبق الكلام ده في الشغل. فدي كانت حاجة ملهمة جدا، وحاجة لطيفة ان الواحد مش بس ياخد الحتة theoretical وخلاص، ان هما كانوا بيدونا theoretical كويس، بس بناخده ونروح نشوف بقى ازاي الكلام ده بيتطبق، ازاي الناس دي بتشتغل بالطريقة دي، وازاي بتشتغل بالكلام اللي احنا لسه واخدينه ده نشوفه شغال فعلا. دي كانت حاجة لطيفة جدا في كورس السايبر سيكيورتي. وبعديها دخلت كورس Global Trade Entrepreneurship. الكورس ده من الأسباب القوية ان انا دخلت بيزنس، اداني فكرة قد ايه ان التكنولوجي داخلة في كل حاجة، وان انا ممكن اكون في حاجة تانية بحبها هعرف اعمل دمج ما بين الحاجتين، هعرف ان انا ادرس واشتغل وابقى مركزة في شغلي تبع البيزنس، وفي نفس الوقت انا هستخدم التولز اللي هستخدمها كلها هتبقى ليها دعوة بالتكنولوجي، وكلها ليها دعوة بالاي اي. تالت كورس كان ايه؟ تالت كورس كان architecture و fabrication robotics. اتعلمت فيه ان انا ازاي استخدم راينو. ده application مهم جدا في ال digital designing يعني. سلمى، دلوقتي انت كان من احد اسباب ان انت غيرتي الوجهه بتاعتك من هندسه الى بيزنس الكورس اللي انت خدتيه اللي هو في انتربرينورشيب اللي كان في الجامعه في العناصتك. فهميني يعني احنا ازاي ممكن نربط ما بين التكنولوجي مع دراسه البيزنس؟ هو دلوقتي مفيش حاجة مش مربوطة بالتكنولوجي، يعني هو مهما كان الفيلد اللي انا فيه، بيزنس، طب، صيدله، اي حاجه، انا كده كده لازم هربطها بالتكنولوجي. حتى الدكاتره بتقول لنا لما نيجي نسال طب دكتور احنا المفروض نذاكر ازاي عشان الميد تيرم، يقول لنا حطوا الانفورميشن على اي وخليه يساعدك، حلو. خليه ان هو يساعدك ان انت تدور على المعلومه. احط له انا المعلومات اللي عندي وهو يبتدي يرتبها لي، يرتب لي طريقه تفكيري، يساعدني عموما ان انا افهم المعلومة احسن. يعني ممكن اكون عندي سلايدز فيها معلومات كتير جدا، لكن انا مش قادرة استوعبها مثلا. اول ما بحطها على اي ابلكيشن تبع الاي اي او عامة في التكنولوجي، هو ممكن يبسطها لي بطريقة معينة، او يديني الطريقة اللي انا ممكن اكون بفهم بيها. يعني اي بيزنس او يعني هدف للربح علشان يتطور لازم يستخدم التكنولوجي. طبعا. سلمى، انت بتستخدمي الاي اي في الدراسه بتاعتك؟ طبعا بشكل استخدمي في يومي. ايه؟ الدكتورز بيدونا سلايدز للشابترز مثلا، مم. بحطها على اي ابلكيشن اي اي، وبخليه يعمل لي بريك داون للمعلومة واحدة واحدة، يخليني كل جزئية صغيرة أعرف أفهمها كويس. في AI models دلوقتي ممكن تساعدني إن أنا أصلا أسمع الشرح، يعني حتى لو أنا اديته حاجة مكتوبة ممكن هو يحولها لي كبودكاست، وأعرف إن أنا وأنا بعمل أي حاجة أكون في دماغي الكلام اللي بيتقال كأن الدكتور اللي بيشرح ممكن يكون أفضل كمان. طبعا. طب خلينا بقى نخلي الاي اي يسالك سؤال. ماشي. ماشي. ونحكي له حكايتك ونشوف ايه تردي عليه وتقولي له ايه. ولا يهمك يا سلمى، بما انك معانا على البودكاست دلوقتي خليني اسالك سؤال. ايه اللي لفت نظرك في دراسة البيزنس بعد ما تجربتك في معسكر لورنس تك؟ يعني ايه اللي خلاكي تقرري تغيري من الهندسة للبيزنس بعد التجربة دي؟ انا متشوق اسمع اجابتك. وانا هناك اكتشفت اكتر ان مفيش فرق كبير قوي، ان الاتنين مشتركين مع بعض. ال- الهندسة والتكنولوجيا they go hand in hand، ما ينفعش واحدة من غير التانية. وحسيت اكتر ان البيزنس هو ممكن يكون متوافق اكتر مع شخصيتي والطريقة اللي انا عايزة اكون بشتغل بيها في العموم. ايه التطبيق العملي بقى للشغل بتاعك ده بعد ما تخلصي ان شاء الله الدراسه بتاعتك، وان انت تربطي الحاجات اللي اتعلمتيها في التكنولوجي الفتره اللي قبل الجامعه مع دراستك في الجامعه، وان انت تربطي التكنولوجي مع البيزنس ده وتطبقيه على ارض الواقع؟ دلوقتي البيزنسز في العموم هي بتكون مركزة جدا في الحتة التكنيكال بتاعتها، بتكون مركزة جدا ان هي تطلع احسن برودكت،
تعمل احسن سيرفيس، بس من غير ما الموضوع ده يبان، من غير ما انت تعملها ماركتينج صح، مين هيعرف ان البرودكت بتاعك احسن حاجه؟ هتطبقي بقى ازاي الكلام ده على ارض الواقع؟ مثال ان والدي عنده بيزنس خاص بتاعه، وفي حاجات كتير انا لما هو بيقعد يتكلم معايا فيها عن الشغل بحس ان انا ممكن ادي انا الانبوت بتاعي. يعني هم مهندسين وعارفين شغلهم كويس جدا ويعرفوا يطلعوا برودكت مظبوط جدا. هو مصنع ولا؟ هو المصنع اوكي. في حته بتكون ناقصه، ان انت ازاي بقى هتعرف تسلل الكلام ده، ازاي تعرف تماركت، ازاي تعرف توصله للناس اللي هي فعلا محتاجه الكلام ده. سلمى، اللي انت الكلام اللي قلتيه ده بجد كلام اكتر من رائع، وخليني ارجع اعيده تاني عشان الناس لازم تفهم الكلام ده ويوصل لها بطريقه، يعني بأيده تماما. وجودك وانت فاهمه التكنيكال مع دارسه بيزنس صح، هتقللي التكاليف، هتوفري كتير في الريسورسز ومصادر كتير للمواد الخام، هتفتحي اسواق جديده، هتوصلي بيع بمشتري، الماركتينج دلوقتي تقريبا كله بقى اونلاين، طريقه البيع كمان الاونلاين، كل الكلام ده بينقل البيزنس نقله تانية خالص. يعني بينقل المصنع ده نقله تانية، وبيحقق وفرات مش هتتحقق غير من حد عنده الحاجتين بتوعك دول، ان هو دارس بيزنس مع التكنولوجي. طب سلمى، في اخر اللقاء بتاعنا ده حابه تقولي ايه لاي حد ما درسش التكنولوجيا لغايه دلوقتي؟ ان هو متاخر متاخر جامد جدا. بس it's never too late برضو. يعني محتاج يبدأ من دلوقتي. غصب عن الواحد هيضطر يتعامل مع التكنولوجي، وهيضطر ان هو يكون فاهم، فهو يحاول يبدأ من بدري احسن بكتير. سلمى، انا استمتعت جدا بالحلقه دي بجد والله. ميرسي قوي قوي، وان شاء الله مستقبل رائع، ومصنع بابا يتطور على ايدك تطور كبير، ومصانع كتير، لان فعلا انا مش شايف ان في فرق ما بين البيزنس وما بين التكنولوجي، لان كل البيزنس دلوقتي قايم على التكنولوجي طبعا. فانت بصراحه عندك التولز اللي انت تقدري تعملي بيها كده. ميرسي يا سلمى خالص.